السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله وسؤال القدرات وهو عن الجذور. أوجد ناتج قسمة الجذور التالية. معنا هنا الجذر التربيعي ل75 على الجذر التربيعي ل18 بتساوي كم؟ معك اختيارات، 4 اختيارات. الاختيار الأول 5 جذر 6 على 6، الاختيار الثاني جذر 5 على جذر 3، الاختيار الثالث 5 جذر 6، الاختيار الرابع الجذر التربيعي 1350. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك بدون استخدام آلة حاسبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة القدرات يجدها في قوائم تشغيل في قائمة بعنوان أساسيات القدرات، بها العديد من المسائل المتنوعة. وهنا دي مسألة جذور، موجود قائمة أخرى للجذور. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا احنا عندنا ال75 عبارة عن ايه؟ ال75 عبارة عن 25 مضروبة في 3، يعني اذا هنا الجذر التربيعي لل75 ده بيساوي جذر ال25 مضروب في ايه؟ في جذر ال3. طب جذر ال25 يعني 5 جذر كام؟ جذر 3. يعني اذا الجذر التربيعي ل75 بتساوي 5 جذر 3. طب بالنسبة للجذر التربيعي لل18 ده بيساوي كام؟ طبعا ال18 عبارة عن جذر 9 في 2 في جذر ايه؟ 2. طب جذر التربيعي لل9 هنا 3، جذر كام؟ جذر 2. وهنا هنلاحظ ان طبعا واحد هيقول لي طب الجذر التربيعي بيبقى فيه موجب او سالب، تمام؟ هنا هتلاحظ في الاختيارات عندك كل الاعداد ايه؟ موجبه، يبقى بالتالي احنا ملتزمين بالاختيارات اللي موجوده، يبقى اشتغل على الاعداد الصحيحه الموجبه او الاعداد الموجبه فقط بدون اعداد فيها سالب تماما. طيب نشوف مع بعض. هنا الجذر ده هيتكتب بقى بالصوره التاليه. هيكون معاك جذر التربيعي لل75 على كام؟ على الجذر التربيعي ل18، وده بيساوي طبعا احنا جبنا الناتج هنا اول حاجة 5 جذر كام؟ جذر 3 على طبعا الناتج هنا 3 جذر 2. طيب هنا احنا عايزين نبسط الدنيا، فده بتساوي ايه؟ بتساوي هنا ادي 5 جذر 3 على 3 جذر 2. هنضرب بسط ومقام في جذر 2 عشان اتخلص طبعا من مقام الجذر 2، لان جذر 2 في جذر 2 بيدينا ايه؟ جذر ال4 ومعروف الجذر التربيعي ل4 ب2. فبالتالي هيكون معانا هنا العدد فوق هيكون 5 اهو جذر 3 في جذر 2 يعني جذر 6. وهنا اتفقنا ان الاتنين دول مع بعض جذر 2 وجذر 2 يعني جذر 4، يعني بيعطي كام في الاخر؟ بيعطي هنا 2. يبقى 2 وهنا معاك 3، 2 في 3 بكام؟ ب6. هتلاحظ الاختيار ده موجود فعلا من ضمن الاختيارات. 5 جذر 6 على 6 اهو، 5 جذر 6 على 6 ده الاختيار الأول. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.